أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحديث في الخطب الماضية جاريا عن سيدنا عمر رضي الله عنه، وسيستمر هذا الحديث اليوم أيضا. فقد روي عن السيدة حفصة بنت عمر رضي الله عنها في بيان زهده رضي الله عنه في الدنيا قالت حفصة لعمر: يا أمير المؤمنين، لو لبست ثوبا هو ألين من ثوبك، وأكلت طعاما أطيب من طعامك، فقد وسع الله من الرزق وأكثر من الخبز. فقال: إني سأخاصمك إلى نفسك، أما تذكرين ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يلقى من شدة العيش؟ فما زال يذكرها حتى أبكاها. فقال: أما والله لأشاركنهما في مثل عيشهما الشديد لعلي أدرك عيشهما الرخي. وفي رواية أخرى قال: يا حفصة بنت عمر، نصحت قومك وغششت أباك. أي لم تنصحيني بمشورتك هذه لي، إنما حق أهلي في نفسي ومالي، فأما في ديني وأمانتي فلا. أي لا يحق لك أن تقولي لي شيئا بشأن الأمانة التي أؤديها وبالأسلوب الذي أؤديها. وقال عكرمة بن خالد وغيره: إن حفصة وعبد الله وغيرهما كلموا عمر فقالوا: لو أكلت طعاما طيبا كان أقوى لك على الحق. قال: أكلكم على هذا الرأي؟ قالوا: نعم. قال: قد علمت نصحكم، ولكني تركت صاحبي على جادة، فإن تركت جادتهما لم أدركهما في المنزل. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه: كان زمن النبي صلى الله عليه وسلم محفوفا بالمخاطر، ولنا في التعليمات التي أعطاها المسلمين آنذاك عبرة ودروس.
وكان صلى الله عليه وسلم لا يتناول إلا إداما واحدا، وكان قد نصح الصحابة أيضا بذلك. كذلك أمر المصلح الموعود رضي الله عنه أيضا الجماعة في بداية مشروع التحريك الجديد بتناول إدام واحد، حتى كان بعض الصحابة يغالون في ذلك. فمرة قدم لسيدنا عمر الخل والملح، فقال: لما قدمتم لي إدامين؟ فقالوا: هذا إدام واحد. فقال عمر: لا، بل هما إدامان. يتابع المصلح الموعود رضي الله عنه: يبدو أن نوعا من الغلو في هذا التصرف لسيدنا عمر رضي الله عنه كان ناتجا عن حبه للنبي صلى الله عليه وسلم. لعل النبي صلى الله عليه وسلم لم يقصد ذلك، ولكن هذا المثال يوحي حتما بأن النبي صلى الله عليه وسلم تفطن إلى أن المسلمين بحاجة إلى بساطة العيش، فأكد على ذلك بشدة. أنا لا أطالبكم بما طالب به عمر، ولا أقول لكم الملح والخل إدامان، ولكن أطالبكم بالالتزام ببساطة العيش، أنه يجب على كل أحمدي يريد الاشتراك معنا في هذه الحرب أن يكتفي خلال ال3 سنوات القادمة، التي سوف أعيد خلالها هذا الإعلان مرة بعد أخرى، بتناول إدام واحد. إذن فالخبز والإدام أو الأرز والإدام لن يعد طعامان، بل طعام واحد، ولكن ليس مسموحا بتناول إدامين مع الخبز أو الأرز. ولكن إذا تغيرت الظروف فمن الممكن أن أغير توجيهاتي. أقول: هذا الكلام يعود إلى زمن أعلن فيه سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه ببدء مشروع التحريك الجديد، وكانت الجماعة بحاجة إلى ذلك، فنصح رضي الله عنه أفراد الجماعة بالتقليل من نفقاتهم الشخصية وأداء التبرعات. أما الآن فقد تغيرت الظروف بفضل الله تعالى، لذا لم يعد هذا القيد قائما، ولكن مع ذلك لا يجوز التبذير والإسراف. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في تفسير الآية: والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. يقول الله تعالى ما مفاده أنه إذا أراد أحد أن يصبح من عباد الرحمن فيجب عليه أن ينتبه عند إنفاق المال إلى أمرين: الأول ألا يبذره تبذيرا، لا يكون الهدف من طعامه هو التكلف والتلذذ فقط، بل يكون للحفاظ على قوة الجسم وطاقته، ولا يكون الهدف من لباسه هو الزينة فقط، بل لستر الجسم ولصيانة المكانية التي أعطاها الله إياه. يوحي أسلوب إنفاق الصحابة أنهم كانوا يفعلون ذلك تماما، فقد ورد أن عمر رضي الله عنه أنه لما ذهب إلى الشام في خلافته وجد بعض الصحابة يلبسون ثيابا من حرير، أي ثيابا فيها بعض الحرير، لأن الثياب التي كلها حرير لا يجوز لبسها للرجال إلا في مرض. فأمر عمر رضي الله عنه أصحابه أن أحثوا التراب عليهم، أي استاء من فعلهم هذا، وقال لهم: أصبحتم تركنون إلى الراحة وتلبسون الحرير؟
فرفع أحدهم قميصه الحريري، وكان قد لبس تحته قميصا سميكا من الصوف، وقال لعمر رضي الله عنه: لم نلبس الثياب الحريرية لأننا نحبها، بل لأن أهل هذا البلد معتادون على رؤية أمرائهم في مظهر الأبهة والعظمة، فغيرنا ملابسنا تمشيا مع سياسة أهل البلاد، وإلا نحن لم نركن إلى البذخ والترف. فعمل الصحابة يخبر ما هو الإسراف، وهو ألا ينفق المرء على ما لا ضرورة له فعلا، وإنما هو فقط من أجل الزينة والأبهة. فيقول الله تعالى: إن عباد الرحمن هم الذين لا يسرفون في إنفاق أموالهم ولا ينفقونها رياء، بل ينفقونها في محل النفع والفائدة، ولا يمسكونها من مواقع كان إنفاقها فيها ضروريا، أي يكون تصرفهم بين الأمرين، بمعنى أنهم لا يمسكون بأموالهم من حيث يخالفون مشيئة الله أو يمسكونها من أداء حقوق مشروعة، فهناك شرطان لإنفاق عباد الرحمن أموالهم، ولكن هناك كثير من الذين إما يفرطون في إنفاقها فيسرفون فيها أو يبخلون. كان عمر رضي الله عنه يستنكر لباسا فيه الرياء والبذخ والترف، لدرجة ما كان يحب أن يظهر أحد أمام العدو المغلوب أيضا بلباس يوحي بالشوكة والوجاهة، فقد ورد تفصيل ذلك في قصة هرمزان قائد الفرس، وقد تناولته بالتفصيل من قبل، ولكن سأذكر شيئا منه هنا أيضا بغية الإيضاح. فقد ورد أن في معركة تستر استسلم قائد الفرس هرمزان وسلم نفسه للمسلمين، فأرسل إلى سيدنا عمر رضي الله عنه، فلما دخل ومن كان معه المدينة هيئوا الهرمزان في هيئته، فألبسوه كسوته من الديباج كي يراه عمر والمسلمون في هيئته الأصلية. لما مثل أمام عمر رضي الله عنه نظر إلى لباسه وقال: الهرمزان؟ قالوا: نعم. فتأمله وتأمل ما عليه وقال: أعوذ بالله من النار وأستعين بالله. فقال الوفد: هذا ملك الأهواز فكلمه. فقال: لا، حتى لا يبقى عليه من حليته شيء. فرمي عنه بكل شيء عليه إلا شيئا يستره. يتبين مستوى تواضع سيدنا عمر رضي الله عنه وتقواه من رواية عروة بن الزبير رضي الله عنهما، حيث قال: رأيت عمر بن الخطاب رضي الله عنه على عاتقه قربة ماء، فقلت: يا أمير المؤمنين، لا ينبغي لك هذا. فقال: لما أتاني الوفود سامعين مطيعين دخلت نفسي نخوة فأردت أن أكسرها. عن يحيى بن عبد الرحمن بن حاطب عن أبيه قال: أقبلنا مع عمر بن الخطاب قافلين من مكة، حتى إذا كنا بشعاب ضجنان وقف الناس، فكان محمد يقول: مكانا كثير الشجر والأشب. فقال: لقد رأيتني في هذا المكان وأنا في إبل للخطاب، وكان فظا غليظا، أحتطب عليها مرة وأختبط عليها أخرى، ثم أصبحت اليوم يضرب الناس بجنباتي ليس فوقي أحد. قال: ثم مثل بهذا البيت: لا شيء فيما ترى إلا بشاشة
لا شيء فيما ترى إلا بشاشته، يبقى الإله ويودي المال والولد. يقول سيدنا الخليفة الأول رضي الله عنه: لقد وقف عمر رضي الله عنه ذات مرة عند شجرة حين عودته من الحج، سأله حذيفة وكان صريحا معه عن سبب ذلك، فقال رضي الله عنه: كان هناك وقت حين كنت أرعى بعيرا لي، وقد وبخني والدي تحت هذه الشجرة بشدة، أما الآن فإن مئات آلاف الناس جاهزون على التضحية بأرواحهم على أدنى إيعاز مني. يقول سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه بهذا الشأن: أفليس مما يثير التعجب أن يصبح راعي الإبل ملكا عظيما؟ ولم يكن ملكا ماديا فقط، بل كان روحانيا أيضا. فسيدنا عمر الذي كان في أول عمره يرعى الإبل ذهب ذات مرة للحج، فوقف في موضع في الطريق، وكان الحر شديدا مما سبب للناس عناء كثيرا، ولم يتشجع أحدهم على سؤاله عن وقوفه هنا. وأخيرا قال الناس لأحد الصحابة الذي كان صريحا مع عمر رضي الله عنه والذي كان حضرته يسأله عن الفتن أن يسأل عمر لماذا توقف هنا، فقال عمر: لقد توقفت هنا لأني ذات يوم استلقيت تحت هذه الشجرة جراء التعب من رعي الإبل، فجاء والدي وضربني ونهرني قائلا: هل أرسلتك لتنام هنا؟ هذه كانت حالتي آنذاك، ثم آمنت برسول الله صلى الله عليه وسلم، فرفعني الله تعالى، بحيث إذا طلبت من مئات الألوف من الناس أن يضحوا بحياتهم من أجلي لفعلوا ذلك. يتبين من هذا الحادث وأمثاله الكثيرة كيف كانت حالة الصحابة، وكيف تبدلت حالتهم بعد الإيمان بالنبي صلى الله عليه وسلم، فنالوا الدرجة والعلم ما لم ينله غيرهم. قال المصلح الموعود رضي الله عنه: لقد سردت لكم هذه القصة لأخبركم كيف علم راعي الإبل علوم الدين والدنيا التي لا يقدر على فهمها أحد، فانظروا كم تبدو حالة رعي الإبل والغنم بعيدة عن العلم. ومن ناحية ثانية فكروا كيف أن الأوروبيين المعاصرين المطلعين على قوانين سياسة البلاد يبجلون قوانين سنها عمر رضي الله عنه. ما علاقة راعي الإبل بالحكومة؟ لكن انظروا كيف أن عمر أنجز ما ينظر إليه العالم حتى اليوم باحترام، مطأطئا له رأسه ومادحا سياسته. ثم انظروا إلى أبي بكر الصديق رضي الله عنه، كان تاجرا بسيطا، ولكن الدنيا تستغرب من أين وجد هذا الفهم والعقل والفكر. إنني أقول لكم إنما وجد كل ذلك من القرآن الكريم. لقد تدبر القرآن الكريم فتعلم ما لم يعلمه العالم كله، لأن القرآن الكريم سلاح إذا سقل به القلب صار نقيا، بحيث تتراءى فيه علوم العالم كله، وينفتح على الإنسان باب بحيث لا أحد يقدر على منع العلوم التي تنزل على قلبه. إذن يجب على كل إنسان أن يقرأ القرآن الكريم ويسعى للتدبر فيه. ورد ذكر تواضع عمر رضي الله عنه في رواية عن جبير بن نفير أن نفرا قالوا لعمر بن الخطاب رضي الله عنه: والله ما رأينا رجلا أقضى بالقسط ولا أقول بالحق
ولا أشد على المنافقين منك يا أمير المؤمنين، فأنت خير الناس بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال عوف بن مالك: كذبتم، والله لقد رأينا خيرا منه بعد النبي صلى الله عليه وسلم. فقال: من هو يا عوف؟ فقال: أبو بكر رضي الله عنه. فقال عمر رضي الله عنه: صدق عوف وكذبتم، والله لقد كان أبو بكر رضي الله عنه أطيب من ريح المسك، وأنا أضل من بعير أهلي. قال المصلح الموعود رضي الله عنه: ورد في الحديث أنه في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم تشاجر أبو بكر وعمر ذات مرة، وكان عمر شديد الطبع، فأراد أبو بكر الإنصاف مخافة أن يشتد الخصام، فأمسك عمر بقميصه وقال له: يجب أن تجيب على ما قلت لك. وعندما حاول أبو بكر أن يفلت منه قميصه قد قميصه، وتوجه أبو بكر إلى بيته، فظن عمر أنه قد ذهب ليشكوه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فتبعه لكي يعتذر إلى النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن أبا بكر غاب عن أنظاره، فظن عمر أن أبا بكر قد ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم لشكايته، فذهب عمر رأسا إلى النبي صلى الله عليه وسلم ولم يجد هنالك أبا بكر، ولأنه كان قد ندم على ما حصل، فبدأ يقول للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، لقد أخطأت إذ قسوت على أبي بكر، ولم يكن أبو بكر مخطئا، بل كنت أنا المخطئ. وحين كان عمر رضي الله عنه قد وصل عند النبي صلى الله عليه وسلم، ذهب شخص إلى أبي بكر رضي الله عنه وأخبره أن عمر ذهب إلى النبي صلى الله عليه وسلم ليشكوك، فخطر ببال أبي بكر أنه يجب أن أذهب لأبرئ نفسي لئلا يكون الكلام من طرف واحد، ولكي أقدم وجهة نظري أيضا. وما إن وصل أبو بكر مجلس النبي صلى الله عليه وسلم سمع عمر يقول: يا رسول الله، وكان الخطأ مني ولم يكن من أبي بكر، تشاجرت معه فقد قميصه مني. فلما سمع النبي صلى الله عليه وسلم ذلك بدا الغضب على وجهه الكريم وقال: أيها الناس، ماذا حصل بكم؟ لقد آمن بي أبو بكر وأعانني بكل سبيل حين كان العالم يرفضني، وكنتم أنتم أيضا تعارضونني. ثم قال صلى الله عليه وسلم متأسفا: ألا تتركونني وعمر حتى الآن؟ وبينما النبي صلى الله عليه وسلم يقول هذا دخل أبو بكر. انظروا الآن إلى نموذجه، فهو نموذج الحب الصادق، فهو بدلا من أن يقول لم يكن الخطأ مني بل كان من عمر، لم يطق أن يتأذى النبي صلى الله عليه وسلم، فما إن دخل حتى جثى على ركبتيه أمام النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، الخطأ مني وليس من عمر. عن عمر رضي الله عنه أنه استشارهم في إملاص المرأة، فقال المغيرة: قضى النبي صلى الله عليه وسلم بالغرة عبد أو أمة، فقال عمر: ائتوا بمن يشهد على ذلك، فشهد محمد بن مسلمة أنه شهد النبي صلى الله عليه وسلم قضى به. يعني لو أجهزت امرأة بسبب ظلم أحد أو اعتدائه، فلا بد لهذا الظالم أن يدفع دية وهي قدر تحرير رقبة عبد أو أمة. عن أبي سعيد قال: استأذن أبو موسى على عمر فقال: السلام عليكم، أدخل؟ قال عمر في قلبه: واحدة، أي استأذن مرة واحدة، ثم سكت ساعة ثم قال: السلام عليكم، أدخل؟ قال عمر: اثنتان، ثم سكت ساعة فقال: السلام عليكم، أدخل؟ فقال عمر: ثلاث، ثم رجع. فقال عمر للبواب: ما صنع؟ قال: رجع.
قال: علي به. فلما جاءه قال: ما هذا الذي صنعت؟ قال: السنة. قال: السنة؟ والله لتأتيني على هذا ببرهان أو ببينة أو لأفعلن بك. قال: فأتانا ونحن رفقة من الأنصار، فقال: يا معشر الأنصار، ألستم أعلم الناس بحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ ألم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم: الاستئذان 3، فإن أذن لك وإلا فارجع؟ فجعل القوم يمازحونه. قال أبو سعيد: ثم رفعت رأسي إليه فقلت: فما أصابك في هذا من العقوبة فأنا شريكك. قال: فأتى عمر فأخبره بذلك. فقال عمر: ما كنت علمت بهذا. ورد في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: كنا قعودا حول رسول الله صلى الله عليه وسلم، معنا أبو بكر وعمر في نفر، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم من بين أظهرنا، فأبطأ علينا وخشينا أن يقتطع دوننا وفزعنا فقمنا، فكنت أول من فزع، فخرجت أبتغي رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى أتيت حائطا للأنصار لبني النجار، فدرت به هل أجد له بابا، فلم أجد، فإذا ربيع يدخل في جوف حائط من بئر خارجة، والربيع الجدول، فاحتفزت كما يحتفز الثعلب، فدخلت على رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أبو هريرة؟ فقلت: نعم يا رسول الله. قال: ما شأنك؟ قلت: كنت بين أظهرنا فقمت فأبطأت علينا فخشينا أن تقتطع دوننا ففزعنا، فكنت أول من فزع، فأتيت هذا الحائط فاحتفزت كما يحتفز الثعلب، وهؤلاء الناس ورائي. فقال: يا أبا هريرة، وأعطاني نعليه. قال: اذهب بنعلي هاتين، فمن لقيت من وراء هذا الحائط يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه فبشره بالجنة. فكان أول من لقيت عمر، فقال: ما هاتان النعلان يا أبا هريرة؟ فقلت: هاتان نعلا رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعثني بهما من لقيت يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه بشرته بالجنة. فضرب عمر بيده بين ثدي فخررت لإستي، فقال: ارجع يا أبا هريرة، ولا داعي لتقول هذا لأحد. فرجعت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأجهشت بكاء، وركبني عمر فإذا هو على أثري، فقال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما لك يا أبا هريرة؟ قلت: لقيت عمر فأخبرته بالذي بعثتني به، فضرب بين ثدي ضربة خررت لإستي. قال: ارجع. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم:
يا عمر، ما حملك على ما فعلت؟ قال: يا رسول الله، بأبي أنت وأمي، أبعثت أبا هريرة بنا عليك من لقي يشهد أن لا إله إلا الله مستيقنا بها قلبه بشره بالجنة؟ قال: نعم. قال: فلا تفعل، فإني أخشى أن يتكل الناس عليها فخلهم يعملون، أي يقومون بالأعمال الحسنة التي أمروا بها لكي يكونوا مؤمنين حقيقيين، وإلا سيظنون أن من اكتفى بقول لا إله إلا الله فله بشرى الجنة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فخلهم، أي دعهم ولنعمل كما يقول عمر. فترون كم كان سيدنا عمر رضي الله عنه شديد الحيطة والحذر. كان الشيطان يفر من عمر رضي الله عنه. هناك عدة روايات بهذا الشأن، ومنها هذه الرواية من البخاري عن سعد بن أبي وقاص قال: استأذن عمر بن الخطاب على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وعنده نسوة من قريش يكلمنه ويستكثرنه عالية أصواتهن على صوته. فلما استأذن عمر بن الخطاب قمنا فبادرنا الحجاب، فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم، فدخل عمر ورسول الله صلى الله عليه وسلم يضحك، فقال عمر: أضحك الله سنك دائما يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عجبت من هؤلاء اللاتي كن عندي، فلما سمعنا صوتك ابتدرنا الحجاب. فقال عمر: فأنت أحق أن يهبنا يا رسول الله. ثم قال عمر: يا عدوات أنفسهن، أتهبنني ولا تهبن رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقلنا: نعم، أنت أفظ وأغلظ، ورسول الله صلى الله عليه وسلم ليس هكذا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إيها يا ابن الخطاب، والذي نفسي بيده، ما لقيك الشيطان سالكا فجا قط إلا سلك فجا غير فجك. عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا، فسمعنا لغطا وصوت صبيان، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإذا حبشية تزفن، أي ترقص، والصبيان حولها. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا عائشة، تعالي فانظري. فجئت فوضعت لحيي على منكب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فجعلت أنظر إليها ما بين المنكب إلى رأسه. فقال لي: أما شبعت؟ قالت: فجعلت أقول لا، لأنظر منزلتي عنده. إذ طلع عمر، قالت: فارفض الناس عنها، أي تلك المرأة. قالت عائشة: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأنظر إلى شياطين الإنس والجن قد فروا من عمر. قالت عائشة: فرجعت. عن بريدة رضي الله عنه أنه خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض مغازيه، فلما انصرف رجع من الغزوة، جاءت جارية سوداء فقالت: يا رسول الله، إني كنت نذرت إن ردك الله سالما أن أضرب بين يديك بالدف وأتغنى. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن كنت نذرت فاضربي، وإلا فلا. فجعلت تضرب، فدخل أبو بكر وهي تضرب، ثم دخل علي وهي تضرب، ثم دخل عثمان وهي تضرب، ثم دخل عمر، فألقت الدف تحت إستها ثم قعدت عليه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الشيطان لا يخاف منك يا عمر. إني كنت جالسا وهي تضرب، فدخل أبو بكر وهي تضرب،
ثم دخل علي وهي تضرب، ثم دخل عثمان وهي تضرب، فلما دخلت أنت يا عمر ألقت الدف. وقال حضرة المسيح الموعود عليه السلام: قال النبي صلى الله عليه وسلم لعمر: ما لقيك الشيطان في فج إلا سلك فجا غير فجك وخافك. لقد ثبت من هذا الدليل أن الشيطان يفر من عمر كالجبان الذليل. ومرة أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جريان الحق والسكينة على لسان عمر وقلبه، فعن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله جعل الحق على لسان عمر وقلبه. عن ابن عباس عن أخيه الفضل أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: عمر بن الخطاب معي حيثما رضيت، وأنا مع عمر حيثما رضي، والحق بعدي مع عمر بن الخطاب حيث كان. وعن علي رضي الله عنه قال: كنا نتحدث أن السكينة تنطق على لسان عمر وقلبه. قال حضرة المصلح الموعود رضي الله عنه: طلب رسول الله صلى الله عليه وسلم من إحدى زوجاته أن تحزم أسبابه للسفر، فبدأت بذلك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لعائشة رضي الله عنها أن تعد له الشعير أو تحمص بعض الحبوب الأخرى، حيث كانت مثل هذه الأشياء طعام القوم في تلك الأيام، فبدأت بإعداد الحبوب بعد تصفيتها من الشوائب. وفي هذه الأثناء جاء أبو بكر رضي الله عنه إلى بيت ابنته وقال: يا عائشة، ما هذا الذي يجري؟ وهل يستعد رسول الله صلى الله عليه وسلم لسفر؟ قالت: يبدو أنه يستعد للسفر، إذ أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بتجهيز أسبابه للسفر. قال: هل هو يريد قتال قوم؟ قالت: لا أدري، إنما قال لنا أن نعد لسفره، وهذا ما نفعله. ثم بعد يومين أو 3 أيام دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم أبا بكر وعمر رضي الله عنهما وقال: تعرفان أن وفد بني خزاعة جاءني. ثم أخبرهما النبي صلى الله عليه وسلم بما جرى لهم، وقال: لقد أخبرني الله تعالى سلفا بأن هؤلاء أي أهل مكة قد خانوا العهد. لقد عاهدنا حلفاءنا هؤلاء بالنصر، وإنه لمما ينافي الإيمان ألا نعد لنصرة حلفائنا، وألا نقاتل أهل مكة خوفا من قوتهم وشوكتهم. سوف نخرج ونسير إلى هناك، فما رأيكما؟ فقال أبو بكر: يا رسول الله، إنك قد عاهدتهم، ثم هم قومك، أي فهل ستقتل قومك؟ فقال صلى الله عليه وسلم: لن نقتل قومنا، بل سنقتل من نكثوا بالعهد. ثم سأل النبي صلى الله عليه وسلم عمر، فقال عمر: على بركة الله، فقد كنت أدعو الله تعالى كل يوم أن يأتي يوم نقاتل فيه الكفار دفاعا عن رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أبا بكر رقيق القلب، ولكن الحق يجري على لسان عمر أكثر، فاستعدوا للمسير. ثم أرسل النبي صلى الله عليه وسلم إلى القبائل المجاورة بأن الذي يؤمن بالله ورسوله فليجتمع في المدينة في مستهل شهر رمضان. فبدأت الجنود تجتمع حتى تكون جيش من عدة آلاف، وخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم للقتال. وهناك رواية عن فضل أبي بكر وعمر رضي الله عنهما، فعن أبي سعيد الخدري أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الرجل من أهل عليين ليشرف على أهل الجنة، فتضيء الجنة لوجهه كأنها كوكب دري، وإن أبا بكر وعمر لمنهم وأنعما، أي ما أروعهما. وعن أبي عثمان أن النبي صلى الله عليه وسلم بعث عمرو بن العاص على جيش ذات السلاسل، وذات السلاسل اسم ماء في منطقة بني جذامان، وتقع من المدينة بعد وادي القرى على مسافة يوم، طبقا لوسائل السفر في تلك الأيام. وقال عمرو:
لما رجعت من هنالك إلى النبي صلى الله عليه وسلم قلت: أي الناس أحب إليك؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: عائشة. فقلت: فمن الرجال؟ قال: فأبوها. قلت: ثم من؟ قال: عمر بن الخطاب، فعد رجالا. عن أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يخرج على أصحابه من المهاجرين والأنصار وهم جلوس فيهم أبو بكر وعمر، فلا يرفع إليه أحد منهم بصره إلا أبو بكر وعمر رضي الله عنهما، فإنهما كانا ينظران إليه وينظر إليهما ويتبسمان إليه ويتبسم إليهما. وعن ابن عمر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج ذات يوم فدخل المسجد وأبو بكر وعمر أحدهما عن يمينه والآخر عن شماله وهو آخذ بأيديهما، وقال: هكذا نبعث يوم القيامة. روى عبد الله بن حنطب عن النبي صلى الله عليه وسلم: أبو بكر وعمر مني بمنزلة السمع والبصر. عن جابر بن عبد الله قال: قال عمر لأبي بكر: يا خير الناس بعد رسول الله. فقال أبو بكر: أما إنك إن قلت ذاك فلقد سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ما طلعت الشمس على رجل خير من عمر. عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا أول من تنشق عنه الأرض، ثم أبو بكر، ثم عمر، ثم آتي أهل البقيع فيحشرون معي، ثم أنتظر أهل مكة حتى أحشر بين الحرمين. عن عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يطلع عليكم رجل من أهل الجنة، فاطلع أبو بكر، ثم قال: يطلع عليكم رجل من أهل الجنة، فاطلع عمر. عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأبي بكر وعمر: هذان سيدا كهول أهل الجنة من الأولين والآخرين إلا النبيين والمرسلين. عن حذيفة بن اليمان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اقتدوا بالذين بعدي أبي بكر وعمر. عن أبي سعيد الخدري قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من نبي إلا له وزيران من أهل السماء ووزيران من أهل الأرض، فأما وزيراي من أهل السماء فجبريل وميكائيل، وأما وزيراي من أهل الأرض فأبو بكر وعمر. وعن حذيفة بن اليمان قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا أدري إلى متى سأكون بينكم، اقتدوا بهذين بعدي، وأشار إلى أبي بكر وعمر رضي الله عنهما. عن أبي بكرة قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم: أيكم رأى رؤيا؟ فقال رجل: أنا يا رسول الله، رأيت كأن ميزانا دلي من السماء، فوزنت فيه أنت وأبو بكر فرجحت بأبي بكر، ثم وزن فيه أبو بكر وعمر فرجح أبو بكر بعمر، ووزن فيه عمر وعثمان فرجح عمر بعثمان، ثم رفع الميزان. قال الراوي: أننا رأينا على وجه النبي صلى الله عليه وسلم آثار الاستياء. وفي رواية أخرى أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال بعد الاستماع إلى الرؤيا: إنها خلافة نبوة، ثم يؤتي الله الملك من شاء. عن عبد خير أن سيدنا عليا قام على المنبر وقال: ألا أخبركم بخير هذه الأمة بعد نبيها؟ قالوا: بلى. فقال أبو بكر، ثم سكت قليلا، ثم قال: ألا أخبركم بخيرها بعد أبي بكر؟ فهو عمر. يقول أبو جحيفة: أني سمعت عليا يقول: إن خير هذه الأمة بعد النبي صلى الله عليه وسلم هو أبو بكر ثم عمر. هذا ذكر سيستمر في المستقبل أيضا إن شاء الله، فسوف يستغرق بيان فضائل عمر رضي الله عنه مدة. الآن أود أن أذكر بعض المرحومين وسأصلي عليهم جنازة الغائب بعد الصلاة. أولهم السيد كامران أحمد المحترم الشهيد، ابن السيد نصير أحمد المحترم من بيشاور، فقد أطلق المعارضون النار عليه في مكتبه في 9 نوفمبر فأردي شهيدا. إنا لله وإنا إليه راجعون.
كان عمره 44 سنة، وكان يعمل محاسبا في مصنع أحد الأحمديين السيد شفيق الرحمن المحترم في بيشاور، إذ دخل عليه شخص مسلح في مكتبه وأطلق عليه النار، واستشهد فورا بتلقي 4 طلقات. إنا لله وإنا إليه راجعون. هرب القاتل بعد القتل. دخلت الأحمدية في عائلة الشهيد عن جد والده من أمه حضرة نبي بخش رضي الله عنه ابن فتح دين المحترم من قرية بهيني بنجر قرب قاديان، وكان قد بايع على يد سيدنا المسيح الموعود عليه السلام في عام 1902 وانضم إلى جماعته. كان الشهيد استأجر محلا قبل مدة قصيرة وفتح فيه مكتبا مع أخيه. بعدها أرسل له مالك المحل إشعارا أن يعيد المحل لكونه أحمديا فقط، وسمى المفرق القريب منه مفرق ختم النبوة. ثم استأجر المرحوم محلا آخر، فقاد المعارضون مسيرة معادية وطلبوا منه ترك ذلك المحل أيضا. ثم أقيمت جلسة كبيرة قرب بيته وألقيت فيها خطب مثيرة جدا ضد الجماعة، ولم تشاهد جلسة كبيرة مثلها من قبل في تلك المنطقة، فسادت موجة النفور الشديد في المنطقة. كان الشهيد منذ مدة طويلة يعمل كمحاسب في مؤسسة خاصة أيضا، فقدم لهم الاعتذار بسبب المعارضة، فقالوا له: لا نستطيع أن نتخلى عنك نظرا لسلوكك وأمانتك، ونرجو أن تستمر في الحضور إلينا ولو لدقائق. ولما بلغهم خبر شهادته تألموا كثيرا. كان الشهيد يملك خصالا حميدة كثيرة. يقول والده أنه ذات يوم عاد إلى البيت ليلا متأخرا جدا، فسأله عن السبب، فقال: إن امرأة من العائلة غير الأحمدية المعادية للجماعة احتاجت للدم، فتبرعت لها بالدم لأنهم فقراء وعديمو الحيلة، أما معارضتهم فهذا عملهم ولي عملي. فكان دوما سباقا في الخدمة، كما كان يحضر أولا لتقديم الخدمة التطوعية في أعمال الجماعة، وكان يقف دوما من تلقاء نفسه في مقام حرج، وكلما أشير عليه بالهجرة قال: إذا خرجنا من هنا فسوف تزداد مشاكل الأحمديين المستضعفين أكثر. كان بارزا في دفع التبرعات، وكان يدفع التبرعات عاجلا. يوم كان عمره 12 أو 13 عاما اعتقلته الشرطة إثر توزيعه نشرات المباهلة، وأطلق سراحه في اليوم التالي. كان قد رأى في الرؤيا قبل الشهادة بيومين أن امرأة صالحة تنظف بيته وتقول له: سيأتي الخليفة الرابع. ثم جاء حضرته رحمه الله بعد قليل وأمسك بيد الشهيد وقال له بمنتهى اللطف: الآن سنعيش معا، وأنك ترافقني الآن. كان الشهيد بفضله تعالى منخرطا في نظام الوصية، وكان هادئا وحليما، وكان محببا في المنطقة، ونجيبا ومواسيا للفقراء وعاشقا للخلافة. ترك خلفه والده السيد نصير أحمد المحترم، ووالدته وزوجته و3 أولاد، أعمارهم 13 عاما و11 عاما و8 أعوام. حفظ الله أولاده ونصرهم وألهمهم جميعا الصبر والسلوان، وتغمد المرحوم بواسع رحمته وغفر له ورفع درجاته. والدته مريضة بالسرطان، فادعوا لها أيضا أن يمن عليها بفضله ورحمته. الذكر التالي اليوم للدكتور ميرزا نبير أحمد وزوجته عائشة عنبر، اللذين توفيا في حادثة في ملواكي بأمريكا. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان عمر الدكتور ميرزا نبير أحمد 35 عاما. إنا لله وإنا إليه راجعون. كان جد والد المرحوم حضرة دبتي ميان محمد شريف رضي الله عنه من صحابة المسيح الموعود عليه السلام. وكانت جدة المرحوم ابنة حضرة الأستاذ عبد الرحمن رضي الله عنه، وهو الآخر كان صحابيا. ففي عائلة المرحوم عدد لا بأس به من الصحابة. كان قد استقر في أمريكا في 2012، وكان قد وفق
للانخراط في نظام الوصية يوم كان عمره 17 سنة، وحاليا كان يخدم الجماعة بصفته قائدا لمجلس خدام الأحمدية، وكان من الأحمديين المحليين في ملواكي الذين تبرعوا بمبلغ كبير لشراء مبنى جديد كمسجد هناك. ترك خلفه والده السيد ميرزا نصير أحمد الذي يخدم الجماعة حاليا كسكرتير الأمور الخارجية في إسلام أباد، ووالدته هي رئيسة لجنة إماء الله في منطقة إسلام أباد، وأخته نادية وأخوين. زوجة المرحوم عائشة عنبر التي كانت معه هي ابنة سيد سجاد شاه المحترم من اليابان، وكانت أخت داعيتنا سيد إبراهيم الذي يخدم الجماعة حاليا في اليابان. جاءت الأحمدية في عائلتها عن طريق سيد عبد الرحيم شاه من بهقلة الذي كان قد بايع على يد سيدنا المصلح الموعود رضي الله عنه في عام 1930. وكما قلت قد توفيت بعد يومين من تعرضها لحادث مع زوجها. كانت المرحومة عضوة نشيطة لفريق MTA العالمية، وكانت تقوم بترجمة مباشرة لخطب في اللغة اليابانية. وتقوم بالترجمة على الشاشة باللغة اليابانية. ولقد تركت خلفها والدها سيد سجاد، ووالدتها سيدة در ثمين سيد، وثلاثة إخوة وأختا. يقول أخو المرحومة سيد إبراهيم المحترم الذي يخدم الجماعة كداعية في اليابان: كانت المرحومة تساعدني في كثير من أمور الجماعة، فقد ساعدتني على ترجمة كتابي محاضرة لاهور وإلى هنا، وكانت تقدم ترجمة أستغرب منها كيف أنجزت الترجمة الرائعة رغم أنها درست الصيدلة. تقول أختها الكبيرة سيدة فاطمة: قد عثرت مصادفة على مذكرة المرحومة، حيث كانت مذكرتها كل يوم تحتوي على عنوانين: أحدهما حياتي الروحانية، والآخر حياتي المادية. فكانت تكتب على صفحة الحياة المادية شؤونها المادية اليومية وأهدافها المادية، وكانت الصفحة الروحانية للأهداف الروحانية والعلم الديني والملاحظات عن أعمال الجماعة، وكانت كل صفحة مكتوبة بكل تدبر وتأن وبجمال، وكان أسلوبها الخاص الاستماع إلى كل كلمة لخليفة الوقت والعمل بها، وأن تنصح بذلك إخوتها أيضا. كانت تطلع صديقاتها اليابانيات على التعليم الحكيم للإسلام. غفر الله لكلا المرحومين وتغمدهما بواسع رحمته ورفع درجاتهما. الذكر التالي لتشودري نصير أحمد المرحوم الذي كان يخدم الجماعة في كليفتون بكراتشي كسكرتير للمال، وهو ابن تشودري نذير أحمد المحترم في ربوة. توفي عن عمر يناهز 69 سنة. إنا لله وإنا إليه راجعون. وقت الوفاة كان يؤم زوجته وأخاها في صلاة الفجر، إذ توقفت حركة قلبه فجأة في السجدة من الركعة الثانية، فلبى نداء ربه، وكان بفضله تعالى موصيا. لقد عد سيدنا المسيح الموعود عليه السلام الوفاة في حالة الصلاة جديرا بالغبطة. والد المرحوم تشودري نذير أحمد هو الآخر وفق لخدمة الجماعة لمدة 25 عاما بصفته نائبا لناظر الزراعة ووكيل الزراعة بعد التقاعد عن عمله. والأخ الأصغر للمرحوم تشودري نعيم أحمد يخدم الجماعة حاليا بصفته مسؤولا عن خزينة الجماعة.
ترك المرحوم زوجته السيدة نصرة نصير المحترمة ولم يكن له أولاد. كان قد استقر في كراتشي في عام 1972 وكان يشتغل في التجارة هناك، ووفق لخدمة الجماعة في شتى المجالات خدمات غير عادية، غفر الله له وتغمده بواسع رحمته. الذكر التالي للسيدة سرداران بيبي زوجة تشودري نبي بخش المحترم من حارة دار الرحمة الغربية بربوة، توفيت قبل أيام، إنا لله وإنا إليه راجعون. كانت من قرية بتانكوت محافظة غورداسبور، ومن هناك هاجرت إلى باكستان، أولا إلى سيالكوت ثم السند. والداها وعائلتها كلها تنتمي إلى المذهب الشيعي. حين قابلت الأحمدية مع زوجها في عام 1949 قال لها والداها: قد صار زوجك كافرا فانخلعي عنه. فقالت لهم: إنما أصبحت الآن مسلمة صحيحة، حيث كنت في البيت معكم أصلي الفجر فقط، أما الآن فأصلي الصلوات الخمس، وليس ذلك فحسب، بل أتهجد أيضا بانتظام، لذا لن أترك الأحمدية. بعد مضي 14 عاما حين ذهبت لزيارة والديها استقبلاها بكل فتور، ولم تلن قلوبهم وهم لم يأتوا لزيارتها. كانت تكن للجماعة حبا صادقا وللخلافة إخلاصا كبيرا، وكانت مواسية الفقراء وسيدة مخلصة، وكانت موصية أيضا. تركت خلفها 3 أبناء و4 بنات. ابنها الأكبر الدكتور عبد الرحيم وفق لخدمة الجماعة في سيراليون ل5 سنوات تحت إشراف مجلس نصرة جهان، وابنها الأصغر السيد عبد الخالق نير المحترم يخدم الجماعة كداعية مسؤول وأمير الجماعة في الكاميرون، ولم يستطع حضور جنازة والدته لكونه مشغولا في الميدان. ألهمهم الله جميعا الصبر والسلوان ورفع درجات المرحومة. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.